الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا فيكم أعزائي الطلبة. اليوم راح نشرح الدرس الأول في وحدة الحرارة والاتزان الحراري. درسنا بعنوان درجة الحرارة وميزان الحرارة. الدرس سهل، معظم المعلومات الموجودة فيه راح تجدي إنها مارة عليك سابقا. خلينا نبدأ في الدرس. حدا سألك هذا السؤال: انت بتلبسي ملابسك لتدفيكي ولا انت اللي بتدفي ملابسك؟ خلينا نتخيل انه انا بدي امسك كوب من الماء الساخن، كوب من الماء الساخن بايدي. درجة حرارة اليد، بدي امسك بايدي هذا الكوب الساخن. درجة حرارة جسم الانسان الطبيعي 37 درجة سلسيوس. تمام. لما احكي 37 درجة سلسيوس بستخدم سلسيوس متعودين عليه نظام قياس في الاردن، فانا راح استخدمه معظم الوقت لحتى ابدا احول من نظام الى نظام داخل الدرس. أنا لما بدي أمسك كوب الماء الساخن، درجة حرارة إيدي 37 درجة حرارة جسم الإنسان. كوب ماء ساخن نحكي حرارة الماء فيه 45 درجة. الآن مين راح يدفي مين؟ طبعا الكوب راح يدفي اليد. الحرارة راح تنتقل من الكوب إلى اليد حتى تخليها دافئة. راح يكون عندي هون انتقال للحرارة من الكوب إلى اليد. رح تضلها الحرارة تنتقل إلى اليد لحتى تصير درجة الحرارة والكوب متساويات. انتقال الحرارة يستمر حتى نصل إلى حالة اتزان حراري. شو يعني اتزان حراري؟ يعني الاثنين لهم نفس درجة الحرارة. الآن لو فرضا إني أنا مش ماسكة كوب ماء ساخن، أنا ماسكة حبة آيس كريم، تمام؟ مش راح نختلف شو هي، شوكولاتة، فراولة، اللي بدكم إياه. كمان اليد درجة حرارة إيدي 37. لو حكيت الآيس كريم -2. الحرارة الآن رح تنتقل من وين لوين؟ طبعا الحرارة رح تنتقل من إيدي للآيس كريم. حرارة إيدي رح تنخفض، حرارة الآيس كريم رح ترتفع فرح يذوب. حرارة إيدي رح تبرد، رح تنخفض، صح؟ الحرارة رح يكون انتقالها بهذا الشكل. انتقال الحرارة رح يكون بهذا الشكل، يستمر حتى نصل إلى حالة اتزان حراري. أيضا نفس الشيء، رح تتساوي حرارة البوظة مع حرارة إيدي. نستمر بالانتقال. درجة الحرارة تستمر، الحرارة رح تستمر بالانتقال لحتى نوصل إلى حالة اتزان حراري. تمام. إذا شو اللي بيحدث عندي هون؟ كل اللي بيحدث عندي هون إنه حرارة الساخن تنخفض، حرارة البارد هذا الأبرد منه، صح؟ ترتفع. حرارة الساخن تنخفض، حرارة البارد ترتفع. الحرارة انتقلت من الساخن إلى البارد. إذا هون عندي أنا هون نكتبها ملاحظة: تنتقل الحرارة من الجسم الأعلى حرارة إلى الجسم الأقل حرارة. أنا عندي جسمين تم الاتصال بينهم، جسم اتصل مع جسم آخر، رح يفقد حرارة وجسم رح يكتسب حرارة. هذا هو تعريف درجة الحرارة. درجة الحرارة بحكي لك تعريفها، هي خصيصة للجسم. في عندنا خصائص أخذته للجسم، كثافة، خصائص المواد، صح؟ هاي خاصية أيضا للجسم. هاي الخاصية تحدد اكتسابه، يا إما رح يكتسب زي هون البوظة اكتسبت واليد فقدت، اكتسابه للحرارة، أو فقدانه لها عند متى رح يكتسب أو يفقد. رح يتصلوا مع بعض، لازم يصير في عندي إيش؟ اتصال بين إيدي وبين حبة البوظة. إذا أو فقدانه لها عند اتصاله بأجسام أخرى. تمام. هذا هو تعريف درجة الحرارة. لما تتذكري الرسم اللي رسمناه في الأعلى رح تتذكري التعريف. خاصية للجسم تحدد يا اكتسابه للحرارة أو فقدانه للحرارة عند اتصاله بجسم آخر. تمام. الآن هذا هو تعريف درجة الحرارة. بدنا نكتب بهالمعلومة إنه أو إحنا هون كتبناها إنه رح يضل الحرارة تنتقل حتى تصل إلى حالة اتزان. تمام. الآن نشوف الطاقة الحرارية. في عنا موضوع الطاقة الحرارية. أنا من وين بحصل على الطاقة الحرارية؟ مثلا أنا كإنسان رح أحصل على الطاقة الحرارية من الطعام اللي بتناوله، صح؟ في عندي عملية إيش بنسميها؟ عملية التنفس الخلوي. بحرق سكر الجلوكوز فيها في جسمي، في خلايا جسمي. هذا تغير كيميائي، طاقة كيميائية تحولت إلى طاقة حرارية. كمان من هذا النوع أيضا إني أشعل الحطب، أيضا هذا تغير كيميائي. صبات الكاز اللي بتشتغل على الوقود، هذه تغيرات كيميائية بتعطيني طاقة حرارية من طاقة كيميائية. أيضا ممكن أحصل على الطاقة الحرارية من الكهرباء، زي مثلا لو مسكتي المصباح الكهربائي لمستيه وهو شغال رح تحسي بحرارة، مرتفعة درجة حرارته. أو صبات الكهرباء أو التدفئة الكهربائية بكل أشكالها أيضا بتحول لي من طاقة كهربائية إلى طاقة حرارية.
خلينا نكتب هذا الكلام. تمام. الطاقة الحرارية نحصل عليها من تحولات الطاقة المختلفة، زي ما حكينا طاقة كيميائية لطاقة حرارية. جسم الإنسان إشعال الحطب، صبة الكاز، أو من طاقة كهربائية بتعطيني طاقة حرارية مثل المصباح الكهربائي، أو التدفئة الكهربائية بكل أشكالها، صبة الكهرباء، تدفئة مركزية على الكهرباء بكل أشكالها. تمام. الآن إحنا كيف بنقيس درجة الحرارة؟ أنا بحكي هون عن درجة الحرارة. درجة حرارة إيدي 37، درجة حرارة البوظة -2. كيف ممكن أنا أقيس درجة الحرارة؟ أدوات قياس درجة الحرارة. أول طريقة بدائية، مجرد إني أنا طلعت على الكوب ووجدت بخار بيطلع منه، استخدمت حاسة البصر، فأنا حكيت هذا الكوب ساخن، استخدمت مصطلح ساخن. بطلع على البوظة بحكي عنها باردة، بس من منظر. إذا ممكن أستخدم حاسة بصر أو لمس، ممكن ألمس الجسم أحكي عنه ساخن بارد. إذا ممكن أول طريقة لقياس درجة الحرارة هي اللمس. تشوفي أختك مريضة أو بتيجي أمك بتشوفك بتحسك تعبانة، بتروح تحط إيدها على جبينك، استخدمت حاسة اللمس. هي أول طريقة. ثاني طريقة لقياس درجة الحرارة إني أستخدم أداة للقياس اللي هو ميزان الحرارة، وهذه الطريقة هي الأكثر دقة. تمام. إذا خلينا نكتب أدوات قياس درجة الحرارة. أدوات قياس درجة الحرارة حواسي، بصر إني أشوف بخار أو انجماد، لمس ساخن بارد. هذه طريقة غير دقيقة، رح أضطر إني أستخدم طريقة أخرى أكثر دقة اللي هي ميزان الحرارة. هاي أكثر دقة. طبعا ميزان الحرارة بأنواعه المختلفة، يعني في عندي أنواع مختلفة من موازين الحرارة. طبعا في عندي موازين حرارة تعمل مبدأ عملها، طريقة عمل موازين الحرارة هاي مبدأ عملها يكون تقلص، خاصية تقلص والتمدد. خاصية التقلص والتمدد هاي مرت عليكم في الصف السابع. تقلص المواد مع البرد وتمدد المواد مع الحرارة، المواد السائلة والمواد الصلبة. خاصية التقلص والتمدد هذا مبدأ عمل أنواع معينة من موازين الحرارة، زي الميزان الزئبقي. الميزان الزئبقي مبدأ عمله تقلص وتمدد. بيكون الزئبق موجود في مستودع، يكون الزئبق موجود في مستودع زجاجي أسفل الأنبوب، هذا بيكون له جدار رقيق زجاجي والزئبق موجود في الداخل. تمام. أو المادة أو الكحول، بيكون عندي الزئبق موجود في المستودع، بعدين بيكون عندي هون ساق مجوفة يرتفع فيها الزئبق وعليها تدريج. تمام. إذا خاصية التمدد والتقلص مثال عليها الميزان الزئبقي. الزئبق موجود في الداخل، يتعرض الزئبق للحرارة في الداخل فيتمدد، يتعرض للحرارة فيتمدد داخل الأنبوب، فبيعطيني قياس رح يوصل لارتفاع معين وأنا بقرأ القراءة. أيضا من الموازين الحرارة التي تعمل على التمدد والتقلص الميزان الكحولي. الميزان الكحولي أيضا بيكون عندي هون مستودع، نسميه مستودع زجاجي، وفي عندي كمان ساق. هاي عبارة عن ساق بسموها بتدريج مناسب. طبعا رح تكون مجوفة. شو يعني مجوفة؟ يعني من جوا فاضية بحيث انه الزئبق يرتفع فيها. ساق مجوفة بتدريج مناسب. ايضا انا هون رح احط بدل الزئبق كحول في الميزان الكحولي، ونفس الشيء لما يتعرض للحرارة رح يرتفع الكحول الى الاعلى ويقرأ لي درجة معينة. تمام. ايضا من الموازين التي تعمل على خاصية التمدد والتقلص في عندي ايضا الميزان الفلزي. الميزان الفلزي أيضا الميزان الفلزي يعمل على هذه الخاصية. كيف بيعمل على هذه الخاصية؟ بيكون شكله مختلف تماما عن الميزان الزئبقي والكحولي. الميزان الفلزي يعمل على خاصية التمدد والتقلص. أيضا ميزان الحرارة الفلزي بيعتمد على التمدد والتقلص. بيكون في عندي هون مؤشر من خلف، هاي في الخلف أو أسفل المؤشر بيكون في عندي شريط فلزي ملتف بهذا الشكل ومرتبط فيه المؤشر. الآن لما يتعرض للحرارة يتمدد الشريط، يعني لما يتمدد بيزداد حجمه، يتمدد الشريط فيزداد حجمه فيتحرك هذا المؤشر لأنه مرتبط في الشريط. الشريط عندما يتمدد هذا المؤشر راح إيش ماله يتحرك بتمدد الشريط. تمام. إذا عندي موازين الحرارة الزئبقي والكحولي والفلزي خاصية التمدد والتقلص. إذا سألك ميزان الحرارة الزئبقي مكوناته لازم تعرف إنه عندي مستودع وعندي ساق فلزية بتدريجات معينة. الآن في عندي أيضا نوع آخر من موازين الحرارة. هذا النوع يعتمد على خاصية المقاومة الكهربائية لمرور التيار الكهربائي. موجود عندي هون على شكل ميزان حرارة طبي، يكون عندي رقمي بيعطيني بالأرقام. تمام. احنا بنحط هون بيتعرض الطرف هذا يتعرض للحرارة سواء من جسم الإنسان، من الطعام، سائل بعرضه للحرارة. اللي بيحدث عندما يتعرض للحرارة
في عندي مقاومة كهربائية. هاي المقاومة درست عنها بالصف الثامن. في عندي مقاومات كهربائية مصنوعة من مواد مختلفة، وهاي المواد تقاوم مرور التيار الكهربائي في الفلز. إذا كل اللي بدكم تعرفوه إنه هذا الميزان يعمل على خاصية المقاومة الكهربائية. الآن رح ندرس أنظمة قياس درجة الحرارة. في عنا 3 أنظمة للقياس رئيسية إحنا رح ندرسها، وبإمكانك لما تفهم هاي الأنظمة كيف العلماء عملوها إنك تصنع نظامك الخاص، يعني تعمل ميزان حرارة خاص فيك بتدريج خاص فيك. الآن خلينا نبدأ بنظام السيليسيوس. نظام السيليسيوس بنحكي إحنا بالعادة هذا النظام إحنا اللي بنستخدمه عندنا بالأردن، اسمه مش سيليسيوس، احنا بنحكي له نظام سيليسيوس نسبة للعالم اسمه سيليسيوس، لكن هو اسمه النظام المئوي. هذا النظام السيليسيوس كل اللي قام فيه العالم انه احضر عنا وعاء مملوء بالجليد، بقطع من الجليد او برش من الجليد، وحط فيه ميزان الحرارة. تمام. الآن هذا وعاء يحتوي على جليد حط فيه ميزان الحرارة. هذا ميزان الحرارة يحتوي على الزئبق، وراقب الزئبق حتى تقلص وانخفض إلى أقل نقطة، وسمى هذه النقطة اللي هي درجة الانجماد. درجة الانجماد. سيليسيوس حكى درجة الانجماد راح أحط عندها تدريج 0 درجة سيليسيوس. بعدين أخذ ميزان الحرارة ووضعه في إناء يحتوي على ماء يغلي، حط فيه ميزان الحرارة. ميزان الحرارة هذا تبع سيليسيوس صار في عليه تدريج 0 درجة سيليسيوس. لما حطه في الماء المغلي راقب الزئبق يرتفع يرتفع يرتفع، حدد مكان أعلى مكان وصلوا ارتفاع الزئبق. حكى هاي درجة غليان الماء. سيليسيوس حكى درجة غليان الماء أنا راح أحطها 100. الآن إنه يحطها 0 أو يحطها 100 راح هذا مجرد اختيار أو اقتراح من سيليسيوس. حكى بين 0 وبين 100 أنا راح أقطع 100 درجة، بيناتهم قسم 100 درجة. إذا نظام سيليسيوس حكى عنده درجة الانجماد تساوي 0 درجة سيليسيوس، ودرجة غليان الماء راح نحطها 100 درجة سيليسيوس. وراح نحكي مثلا لو أخذنا هذا الميزان واستخدمناه لقياس درجة حرارة الجسم راح يقرأ لي يرتفع لعند 37 درجة سيليسيوس. فدرجة حرارة جسم الإنسان تساوي 37 درجة سيليسيوس. هذا النظام المستخدم عندنا بالأردن. في عندي نظام تاني اللي هو نظام فهرنهايت أو فهرنهايت. هذا النظام بتلاقي زي حرف الإف، هو حرف الإف موجود عندك بالسيارة غالبا في السيارات. إذا نظام الفهرنهايت أيضا هو نظام لقياس درجة الحرارة، لكن إحنا في الأردن ما بنستخدمه. هذا النظام الفهرنهايت أو النظام العالم فهرنهايت نسبة إلى العالم اللي كتبه أو اللي هي العالم اللي وضعه، كل اللي عمله فهرنهايت زي ما عمل العالم سيليسيوس. فهرنهايت راح حط ميزان الحرارة داخل برش من الثلج، وشاف الزئبق يتقلص عند أقصى مسافة تقلص لها الزئبق في الثلج. حكى الزئبق تقلص إلى هذا الحد، انخفض إلى هذا الحد، صار يحكي أنا هون راح أحط درجة الانجماد. ودرجة الانجماد أنا ما راح أحطها 0 مثل سيليسيوس، أنا بدي أحطها 32. وحط الميزان أيضا في ماء يغلي، فرأى إنه الزئبق ارتفع إلى هذا الحد، فحكى هاي درجة غليان الماء. ودرجة غليان الماء أنا ما راح أحطها 100 درجة سيليسيوس مثل سيليسيوس، أنا راح أحطها 212 درجة فهرنهايت. الآن فهرنهايت راح قسم من 32 ل 212، قسم ميزان الحرارة تبعه إلى 180 درجة، يعني 180 تدريج، 180 خط. سيليسيوس قسمه إلى 100 خط، 100 تدريج. إذا هذا هو نظام فهرنهايت فقط. ثالث نظام من أنظمة القياس اللي هو نظام كلفن. نظام كلفن هو اسمه نظام الدرجة المطلقة. سمي كلفن نسبة إلى العالم الذي وضعه. كلفن بحكي لك عمل نفس الشيء اللي عمله سيليسيوس وعمله فهرنهايت، حط ميزان الحرارة في ماء يغلي وحط ميزان الحرارة في الثلج. لما حط ميزان الحرارة في الثلج حكى لك
الحد اللي وصله تقلص الزئبق أنا راح أحطه 273. 273. الآن قسم 100 درجة لعند غليان الماء، معناها غليان الماء راح يكون 373. كل درجة كلفن يقابلها درجة سيليسيوس. لحتى تكون الأنظمة أكثر فهم خلينا نرسم الثلاث أنظمة بجانب بعض. لو اعتبرت اني انا هون راح احدد السيليسيوس، وهون راح اتحدث عن الفهرنايت، وهون راح اتحدث عن الكلفن، الثلاثة اللي حطيناهم في الثلج الزئبق تقلص الى هذا الحد، بالتالي راح اسمي هون درجة الانجماد. اقصى درجة تقلص لإلها الزئبق حطينا عندها خط في الميزان. سيليسيوس حكالك راح احط هون 0، فهرنايت حكالك راح احط هون 32، وكلفن حكى بدي احط هون 273. الان الثلاث علماء ايضا كرروا التجربة داخل الماء المغلي، وجدوا انه الزئبق تمدد الى هذا الحد. هاي درجة الغليان سموها. سيليسيوس حكالك انا راح احط عندها تدريج 100، فهرنايت حكى انه انا راح احط عندها تدريج 212، كلفن حكى انا نفس تدريج سيليسيوس. سيليسيوس بيطلع درجة أنا بطلع درجة، بما إنه سيليسيوس طلع 100 درجة فهو رح يطلع 100 درجة، فنزيد لها 100 درجة رح تصير 373. كل درجة كلفن يقابلها درجة سيليسيوس. تمام. بما إنه أنا عندي هون سيليسيوس وكلفن زي بعض، هذا بيطلع درجة هذا يعني هون درجة الحرارة جسم الإنسان 37، هاي درجة حرارة جسم الإنسان. تمام. عند كلفن كم رح تكون؟ أنا هون طلعت 37 درجة في السيليسيوس، نفس الشي رح أطلع 37 درجة في الكلفن، فبالتالي رح يكون عندي 273 أزيد لها 37 درجة رح تساوي عندي 310. 310. تمام. لكن عند فهرنهايت ما رح تساوي 310، لأنه فهرنهايت إذا أنا بطلع 10 درجات هون فكأني طلعت هون 18 درجة. كل ما بطلع 10 درجات فأنا بطلع في المقابل 18 درجة، بالتالي حيكون الحساب مختلف. فأعطاني قانون حكالي عشان تحول من نظام إلى آخر في عندي قوانين يسهل الحساب عليها. خلينا ندرس هذه القوانين. عندي 3 قواعد. قاعدة رقم 1، قاعدة الأولى. القاعدة الأولى التحويل من سيليسيوس إلى كلفن. كيف أحول من سيليسيوس إلى كلفن؟ بحكي لك عشان أنا بعطيك درجة الحرارة بالسيليسيوس، هاي أنا بعطيك إياها وإنتي بدك توجدي لي كلفن. طيب كيف أوجد كلفن؟ الكلفن هاد رح يساوي 273 أجد لها أو أجمع لها السيليسيوس. يعني السيليسيوس 10 رح أجمع لل 273 10، السيليسيوس 37 رح أجمع لل 273 37، السيليسيوس 100 رح أجمع لل 273 100. سهلة. القاعدة الأولى إني أحول من سيليسيوس لكلفن جدا سهلة. كلفن بتساوي 273 زائد مين؟ زائد السيليسيوس اللي أنا أعطيتك إياها. أنت بدك توجد لي مين؟ كلفن. كيف أوجد كلفن؟ بتحط إنه الكلفن هو عبارة عن 273 زائد السيليسيوس. هاي القاعدة الأولى. لو أخذنا مثال لهاي القاعدة، أنا أعطيتك 10 درجات سيليسيوس، كم تساوي في الكلفن؟ رح تحكي لي إنه كلفن يساوي 273 زائد السيليسيوس. كم السيليسيوس؟ 10، وتساوي 283. أنا أوجدت الكلفن. تمام. إذا أنا حكيت لك مثلا أنا أعطيتك 35 درجة سيليسيوس أوجد لي إياها بالكلفن، رح تحكي لي إنه الكلفن يساوي 273 زائد 35، ويساوي عندي 308 كلفن. وهكذا. مثلا ناخذ كمان عندي مين؟ شوف الصفر السيليسيوس. صفر السيليسيوس كم يعطيني بالكلفن؟ حتحكي لي الكلفن هو عبارة عن 273 زائد الصفر. راح يكون عندي صفر السيليسيوس يساوي عندي لازم يطلع عندي 273. هاي صفر السيليسيوس يوازي 273، وهو هذا اللي طلع معي بهذا القانون. إذا هاي القاعدة الأولى جدا سهلة. طب القاعدة الثانية أنا بدي أعمل العكس. راح أعطيك درجة حرارة كلفن رجع لي إياها للسيليسيوس. أنا هون أعطيتك سيليسيوس حطيت لي كلفن جمعت لها 273، لا رجع لي إياها سيليسيوس
من ال 273 اللي جمعتها عشان أقيمها. يعني راح أضطر إني أطرح، راح أحولها إلى عملية طرح، أطرح ال 273 بدل ما إني أجمعها. تمام، خلينا نشوف القاعدة رقم 2. القاعدة رقم 2. القاعدة رقم 2 التحويل، بدي إياك تحول من كلفن إلى سيليسيوس. يعني أنا بعطيك الكلفن وأعطيني أنت السيليسيوس. راح تحكي لي أنا السيليسيوس راح أوجد لك إياه بإني أجيب الكلفن الدرجة وأطرح منها ال 273، لأني أنا قبل كنت أجمع لها ال 273 للسيليسيوس، الآن راح أطرح من الكلفن 273. تمام، خلينا ناخد مثال على هذه القاعدة. مثلا لو حكيت لك عندك 10 كلفن، ال10 كلفن كم بتساوي سيليسيوس؟ راح تحكي لي بتساوي إنه السيليسيوس بوجدها بهاي الطريقة، بحط الكلفن بطرح منها ال 273، فرح يطلع عندي الجواب يساوي سالب 263 سيليسيوس. مثال آخر راح أحكي لك الصفر كلفن، الصفر كم بيعطيني سيليسيوس؟ الصفر كلفن بيعطيني إنه السيليسيوس بتساوي الكلفن صفر ناقص ال 273 ويساوي سالب ال 273. الصفر كلفن هو عبارة عن سالب 273 سيليسيوس. لو أخذنا مثال آخر، حكيت لك 92 كلفن كم بيعطيني في السيليسيوس؟ راح تحكي لي تعوض لي 92 وتطرح لي منها 273، راح يعطيني الجواب سالب 181 سيليسيوس. وهكذا هاي قاعدة رقم 2. الآن في عنا قاعدة رقم 3. لما أشوف الفهرنايت أعرف كم هو بالسيليسيوس. أنا بدي أعمل التحويل من فهرنايت، بدي أعرف السيليسيوس، التحويل من فهرنايت إلى سيليسيوس. لو أخذت هذا المثال إنه عندي أنا 100 فهرنايت، كم يعطيني بالسيليسيوس؟ يساوي كم؟ الحل بحكي لك تستخدم القاعدة التالية، بتحكي له السيليسيوس يساوي الفهرنايت ناقص 32. تمام، طلع السيليسيوس يساوي الكلفن ناقص الانجماد تبع الكلفن، صح؟ السيليسيوس يساوي الفهرنايت ناقص الانجماد تبع الفهرنايت. تمام، لكن بحالة الفهرنايت راح أضرب في 5 على 9. راح أضرب في 5 على 9. ليه؟ لأنه هون كل درجة بدرجة فما بفرق معي، لكن هون كل درجة في 18 درجة، فراح أضطر إني أضرب ب5 على 9. هاي القاعدة عشان أحول من سيليسيوس إلى فهرنايت. تمام، إذا للتحويل من سيليسيوس إلى فهرنايت بدي أستخدم هذه القاعدة. لو أعطاني، إحنا حكينا أنا أعطيتك 100 فهرنايت، كم بالسيليسيوس؟ السيليسيوس بكتب بدي أوجد أنا السيليسيوس يساوي الفهرنايت بعوض مكانها 100، بنقص منها صفرها اللي هو 32 أو انجمادها 32، بضرب في 5 على 9 ويساوي عندي هون 68 في 5 على 9 ويساوي، لو ضربت حتعطيني 340 على 9. القسمة الطويلة أو الآلة الحاسبة بيعطيني 37 درجة سيليسيوس. خلينا ناخد مثال آخر. نحكي عندي 42 فهرنايت، مثال يكون عندي 42 فهرنايت بدي أوجدها سيليسيوس كم تساوي؟ طبعا رح أكتب القاعدة إنه السيليسيوس عبارة عن الفهرنايت ناقص الانجماد تبعها ضرب 5 على 9. بدي السيليسيوس، فالسيليسيوس تساوي، بعوض الفهرنايت بالقيمة اللي أنا أعطيتك إياها 42 ناقص انجمادها 32 ضرب 5 على 9 وتساوي السيليسيوس تساوي 42 ناقص 32 اللي هي 10 ضرب 5 على 9 ويساوي 50 على 9. ولو بدي أحسبها راح تطلع 5.5 دوري أو 6 بالعشرة درجة سيليسيوس. أنا لو رسمت هون عندي ميزان نظام الفهرنايت لحاله ونظام السيليسيوس، هاي درجة الانجماد عندي هون يكون 0 وعندي هون درجة الانجماد 32. هذا السيليسيوس هذا الفهرنايت. لما أطلع بالسيليسيوس 10 درجات، 10 درجات 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 بكون طلعت. هاي عندي هون بالفهرنايت عشان أوصل لما أطلع من هون 10 درجات بكون طلعت بالفهرنايت كم من درجة؟
على نفس المستوى. أنا طلعت بالسيليسيوس 10 درجات، وصلت لهذا المستوى، الزئبق ارتفع لعند 10 في السيليسيوس، بكون ارتفع هون نفس المقدار، لكن بكون طلعت كم؟ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. لما أطلع هون 10 درجات بكون طلعت هون 18 درجة، في المقابل بكون طلعت 18 درجة، يعني 32 زائد، مش كل درجة يقابلها درجة، لا، بكون زائد 18 لأني طلعت 10. كل 10 درجات يقابلها 18 درجة. كل 10 درجات في السيليسيوس بطلع بالفهرنايت كأني 18 درجة. 32 زائد 18 50 ويساوي 50. طيب خلينا أحلها بالقانون. 10 درجات سيليسيوس كم بالفهرنايت تساوي؟ نحل بالقانون. القانون بيحكي لك إنه مطلوب عندي أنا هون صار إيش؟ الفهرنايت، صح؟ اكتبي نفس القاعدة. سيليسيوس عبارة عن الفهرنايت نقصي منها 32 اضربيها في 5/9. أنا عندي السيليسيوس كم معطيك إياه؟ 10. عوضي مكانه يساوي الفهرنايت ناقص 32 ضرب 5/9. أنا بدي أوجد الفهرنايت، أتخلص من اللي معاها. بتخلص من 5/9 بضرب في 9/5. بضرب في 9/5. هدول مع بعض بيروحوا. 5 فيها 1، هذا فيها 2، 9 في 2 18 تساوي الفهرنايت ناقص 32. بدي أتخلص من 32 بجمع زائد 32 زائد 32 حيروحوا مع بعض. 32 زائد 18 50 تساوي الفهرنايت. زي هون كل 10 درجات بطلعها بالسيليسيوس، فأنا طلعت 18 درجة في الفهرنايت. لو حليت على القانون طلع نفس الجواب. لو جمعت لها 18 درجة، إذا أنا طلعت مثلا هون 10 درجات هجمع لها هون 18 درجة. طبعا بصير الحل صعب لما أطلع مش 10 درجات، أطلع 12 درجة. كم رح أجمع هون؟ يعني بتصير الموضوع نسبة وتناسب، بصير صعب. لكن القاعدة إنه كل 10 درجات في السيليسيوس كأنك بتطلعي 18 درجة في الفهرنايت. الحل سهل بالقواعد، لكن القواعد عشان ما تنسيها حلو تفهمي ليش القواعد انكتبت بهذه الطريقة. حلو تفهمي ليش القواعد انكتبت بهذه الطريقة، بصير الحفظ عندك أسهل، بصير الحل عن فهم أسهل. الدرس سهل، بإمكانك أنت تصنع نظامك الخاص. جيب ميزان الحرارة غير مدرج أو حتى مدرج واعمل تدريجك الخاص عليه. بتحطه في ثلج مبروش وشوف تقلص الزئبق وحط خط وحط الرقم اللي بدك إياه. 0 32 273 هدول أرقام اختاروها كلفن وفهرنايت وسيليسيوس. وضعوا في ماء مغلي وحط درجة أقصى حد لتمدد الزئبق، حدد درجة الغليان وحط الرقم اللي بدك إياه. بين درجة الانجماد والغليان اعمل تقسيمات وتدريجك الخاص، وبيكون عملت ميزان الحرارة ونظام قياس درجة حرارة خاص فيك سميه باسمك. وهيك احنا بنكون انهينا الدرس. انتظرونا في الدرس القادم، درس كمية الحرارة.